وياي؟ اي. تجين وياي؟ أي. لو تبقي هنا؟ اي. تجين وياي؟ اي. نروح هناك بالالعاب؟ اي. صدق؟ اي. يلا، تجين وياي انت لو لا؟ تبقي هنا، نعوفها؟ اي. نعوفها هنا؟ اي. نعوفها، ما ناخذها؟ شلون تعوفين اختك؟ ناخذها لو ما ناخذها؟ لا. يلا، تبقين هنا، انا لعد تبقين هنا؟ وراح اخذ هاي البطلة وياي. لو تجين ويانا؟ تجين ويانا؟ تجين وياها؟ لو تريديها تبقى يمك؟ اللي لا، اروح وياك الليله. تجين وياي لو تبقي يم بابا؟ يا تعاي، امشي امشي، مو قلت راح اجي وياك؟ بدي اروح وياك. وليد. باعي حبيبتي باعي. تخافي، لا تخافي، لا تخافين، ما عليه، لا تخافين. هذا عمو علي راح ياخذ هناك. يلا يلا ولد، يلا يا عمو، يلا. okay. هاي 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 هاي. يلا ويا، يلا. للأسف جف الضمير وغادرت الرحمة ومات الإنسان. شلون يقدر أب أن ما تهز دموع صرخات أطفاله؟ وشلون يقدر أب أن ما يتأثر بصراخهم وعويلهم وتشبثهم به؟ وشلون يقدر أب أن يبعد إيد بنته وهي متمسكة بأكتافه وتطلب النجاة والبقاء بجانبه؟ فأنت والله لا تحمل ولا تعي معنى الأبوة.